بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. هذا إن شاء الله غادي نصحو إكزيرسيس 8 في لا سيري 2 ديال لا ديكرواسونس راديو أكتيف. كنا صحينا في لا سيري 1 اللي تتكون من 3 ديال التمارين، وكذلك صحينا التمارين الأولاني ديال هاد لا سيري اللي صحينا من التمارين 2 حتى 7، وغتلقاو الروابط ديالهم كاملين اسفل هذا الفيديو اللي مازال ما شافهمش. وكذلك غتلقاو روابط تحميل هذه السلسله، سواء السلسله الاولى ولا السلسله الثانيه. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نصحوا ان شاء الله اكزرسيس 8. اذا نبداو على بركه الله بقراءه التمرين. بالنسبه لهذا اكزرسيس 8 غادي نشوفوا فيه لابليكاسيون براتيك دو لا راديو اكتيفيتي في لا ميديسين. بالنسبه لهذا التمرين هو اللي تحط في سنه 2008 في الدوره العاديه بالنسبه للتخصص الفيزياء والكيمياء. إذا نبداو على بركة الله بقراءة التمرين. La médecine est l'un des principaux domaines dans lequel on trouve l'application pratique de la radioactivité. On utilise dans ce domaine plusieurs éléments radioactifs pour diagnostiquer et traiter quelques maladies. Parmi ces éléments, on trouve le sodium 24 qui peut nous aider à contrôler la circulation sanguine dans le corps humain. Première question, bien première partie, le sodium 24 Na, le nombre de masse 24 et le nombre de protons 11, se désintègre au magnésium. Au magnésium, on a le magnésium qui a le nombre de masse 24 و عنده le nombre de protons هو 12. Première question اللي دائما كتحط في هذا الدرس اللي هو écrire l'équation de la désintégration du sodium 24 en précisant le type de particule émise. اذا هنايا ما عطاوش لينا شنو هي البارتيكول اللي عندنا، واش هي الفا ولا بيتا ولا بيتا موين. اذا خصنا نحددوها، الو غادي نكتبوا ليكواسيون. هما عطاو لينا لو نوايو بير et لو نوايو فيل، يعني عندنا لو نوايو بير اللي هو ان ا غادي نكتبوه. اذا عندنا ان ا اللي عنده الا ديالو هو 24 وعنده الزد اللي هو 11. هذا ان ا كيتيزانتيغرا اش كيعطينا المغنيسيوم اللي هو ام جي عنده الا هو 24 وعنده هنايا 12 زائد واحد البارتيكول اللي غادي نحددوها باستعمال لي لوا دو سودي. الوغ ديما كنبدا نكتبوا معادله بهذا الشكل هذا، من بعد كنستعملوا لي لوا دو سودي. دونك غنديروا دابخي les lois de Sodé. إذا أو بيان لي لوا دو كونسيرفاسيون، قوانين الانحفاظ. اش تيقول لنا هاد لي لوا هادو؟ يعني خاصنا نحددوا هاد هذا وهاد زد باش انني اللي عرفناهم كنعرفوا هاد البارتيكول اش غتكون. بالنسبه لهاد البارتيكول تقدر تكون يا اما الكترون صفر ناقص واحد، يعني غادي يكون عندنا البيتا موان. ملي تيكون عندنا الالكترون البوزيترون اللي هو صفر، يعني راه بيتا بلس، يعني اللي هي الراديو اكتيف. وبالنسبه ملي تيكون عندنا الهيليوم 4 جوج، هادشي غتكونوا شفتوه في الدرس ديالكم اللي هو البارتيكول الفا. بالنسبه للغاما كنستعملوه الى عندنا البارتيكول اكسيت، يعني هنايا عندنا في ليطا اكسيتي راه كترجع ليطا فوندامونتال مع لي غايونمون غاما. الوغ هنايا باش نحددوا هذا ا و زد، عندنا هنا 24 خصها تساوي هاد 24 زائد هاد ا. دونك 24 تتساوي 24 زائد ا. هذا كيعني بان ا كيساوي صفر. بالنسبه للزد، الزد عندنا هاد 11 خاص تكون كتساوي 12 زائد هاد الزد. الوغ غيكون عندنا 11 خاص تساوي 12 زائد الزد. الوغ الزد اش غيساوي؟ كنخرجوا هاد الزد، يعني هاد الزد غيكون هو 11 ناقص 12، يعني هنا غيكون عندنا ناقص واحد. اذا يكون عندنا ناقص واحد دونك شنو هي البارتيكول اللي غتكون عندنا؟ دونك البارتيكول غتكون هي البيتا موان. دونك البارتيكول كيميز هي البيتا، هي البيتا موان اللي هو الالكترون. الوغ غادي نعاودو نكتبوا هذه المعادله باش اننا نعوضوا هذا البارتيكول. الوغ كنديروا ان ا اللي هي 24 11 كتعطينا المغنيسيوم 24 12 زائد الالكترون صفر ناقص واحد. بالنسبه للبارتيكول غادي تكون هي البيتا موان اللي كتعطينا صفر ناقص واحد. دونك هذه هي البارتيكول اللي غادي تكون عندنا. اذا هذا هو السؤال رقم واحد. الان غادي نمشيو للسؤال رقم واحد جوج. بالنسبه للسؤال واحد جوج، calculer la constante radioactive lambda sachant que la demi-vie du sodium 24 est N égale 15 heures.
اذا هنايا عطاو لينا تي ان دومي وطلبوا منا نحسبوا هاد لامدا. بالنسبه للامدا عندنا قاعده وحده اللي كتربط بين لامدا و تي ان دومي، اللي هي كنقولوا بان قلنا لامدا ايكال الين ديال جوج، الان ديال جوج كنقسموها على تي ان دومي، وكنردوا لها تي ان دومي خاصها تكون بالسكوند. اذا غنديروا هنايا كالكول بيان لابليكاسيون نيميريك هو الاول. اذا الين ديال جوج تي ان دومي راه عطاوها لنا في المعطيات هي 15، خصنا نحولوها لأن 15 ساعة خصنا نحولوها للثانية، دونك غنضربوها في 3600 ومن بعد كناخدو كالكول كنستعملوها باش كنلقاو النتيجة النهائية. الو غادي نديرو الان ديال جوج، غنديفيزيوها على 15 مضروبة في 3600، دونك غادي نلقاو هي كتساوي 1.28 10 أس ناقص 5، دونك غادي نلقاوها هي 1.28 مضروبة في 10 أس ناقص 5. شناهي الوحدة ديال العضلة؟ الوحدة ديال لامدا دائما تتكون متعاكسة مع الوحدة ديال الزمن اللي هي يعني العكس ديال تي ان دومي اللي هي سكوند موان زان. دونك هذه هي القيمة ديال لا كونستونت راديو اكتيف. الان غادي نمشيو للبارتي الثانيه في هذا التمرين اللي هو ثانيا lors d'un accident routier un blessé a perdu un volume VP du sang. Pour déterminer ce volume VP, on injecte le blessé à t égale 0, يعني في l'instant t égale يعني في l'instant initial, par un volume V0 اللي كتساوي 5 مليلتر de solution de sodium 24 de concentration molaire c'est 0. اذا باش تفهموا هنا هاد المعطيات اللي عندكم في هاد التمرين في اثر واحد حادثه السير، عندنا واحد المصاب فقد واحد الحجم معين اللي هو سموه في بي ديال الدم. يعني باش نحددوا هاد الحجم في بي، باش غادي نحددوه كنحقنوا لهاد المصاب واحد الحجم اللي هو في 0 كيساوي 5 مليلتر ديال الدم، واللي عنده لا كونسونطراسيون ديالو سي 0 اللي هي 10 أس ناقص 3. هادشي في ليطا انيسيال. السؤال الأول واحد جوج كالكولي N1 la quantité de matière de sodium 24 qui reste dans le sang du blessé à l'instant T1 égale 3 heures. On donne la constante d'Avogadro N1 égale 6,022 fois 10 à la puissance 23 mol moins 1. دونك هنايا شنو مطلوب منا؟ نحددو لا كونتيتي دو ماتيغ في هاد لانستونت اللي هي كتساوي 3 السوايع. يعني في واحد لانستونت 3 السوايع شنو هي لا كونتيتي دو ماتيغ ديال الصوديوم اللي بقات لينا. دونك هنايا شنو هي القاعده اللي غادي نستعملو؟ هي القاعده ديال لا لوا ديال لا ديكرواسونس راديو اكتيف. اذا قبل ما نبداو اول حاجه نديرو تذكير. نتوما في الدرس غادي تلقاو بان ان دو تي اش كيساوي ان 0 اكسبونسيال ناقص لامدا تي. هذا هو لا لوا ديال لا ديكرواسونس راديو اكتيف. يعني هادي ان هو لو نومبر دو نوايو اللي باقي لينا، هادي ان زيرو هو لو نومبر دو نوايو انيسيال مع فوا لا اكسبونسيال ناقص لامدا تي. ولكن شفنا قواعد اخرين اللي نقدر نبينوهم من هادي، ولكن كنقدر نستعملوهم بشكل مباشر. يعني هي ديال لا ماس، انا نقدر نستعملو لا ماس كي ريست كتساوي لا ماس انيسيال فوا اكسبونسيال ناقص لامدا تي، او نقدر نستعملو القاعده ديال لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي غنحتاجوها دابا ان دو تي كتساوي ان زيرو اكسبونسيال ناقص لامدا تي. حنا شنو بغينا نحسبو ان ان فواحد لانستونت تي ان اللي هي تي ان هي اللي غادي نحتاجو هنايا. دونك هذه هي القاعده اللي غادي نستعملو باش اننا نحسبو هاد ان ان. ولكن خاصنا اولا نلقاو هاد ان زيرو، وبالنسبه للامدا راه ديجا عندنا في السؤال وعندنا التي راه عطاوها لنا هي 3، ولكن خصنا نحسبو هذا. باش نحسبو راه هما في لانستون تي ايكال 0 راه هما عطاو لينا سي 0 وهما عطاو لينا في 0. حنا كنعرفو في الكيمياء ان ان 0 راه كتساوي سا كونسونطراسيون فوا الفيتاس. دونك هذه هي القاعده اللي غنستعملو. اذا حنا غادي نديرو قلنا ان 1 على لانستون تي 1 ايكال ان 0 اكسبونسيال ناقص لامدا فوا تي 1. إذا خصنا نحدو ان 0 et puisque n0 égale c0 fois v0 alors donc هنا بما ان n0 كتساوي c0 fois v0 دونك هنا غادي نديرو التطبيق نيشان ان 1 في لانستونت تي 1 اش كيساوي؟ هادي كتساوي c0 fois v0 اكسبونسيال ناقص لامدا تي.
تي ان. دونك دابا عندنا كلشي المعطيات غنديرو التطبيق عليه. بالنسبه لهاد سي زيرو شحال كتساوي 10 أس ناقص 3 ها هي. بالنسبه لفي زيرو راه عطاونا هي 5 مليلتر، ردوا البال خصنا نحولوها غنضربها في 10 أس ناقص 3. دونك لا كونتيتي ماتيغ انيسيال هي 5 في 10 أس ناقص 6 وغنضربوها في الاكسبونونسيال ناقص شنو هي لامدا. شحال لقينا في لامدا اللي هي ناقص 1.28 في 10 أس ناقص 5. هادشي راه لقينا في السؤال الاول. بالنسبه للتي هاد تي هي 3 د السوايع، 3 خصنا نضربوها في اش، نضربوها في 3600 باش اننا نحولوها سميتو للسكوند. الوغ غادي نديرو دابا كالكول. دونك غنديرو كالكول. غنديرو عندنا 5 في 10 أس ناقص 3 في 10 أس ناقص 3 اللي هي 6 اللي هي 5 في 10 أس ناقص 6. ثم غنضربوها في الاكسبو. بالنسبه للاكسبو راه كنديرو شيفت وكنكليكيو على الالين غتخرج لنا الاكسبو. كنديرو ناقص 1.28 كنضربوها في 10 أس ناقص 5 وكنضربوها في 3 وكنضربوها في 3600 اللي هي غتعطينا 4.35 10 أس ناقص 6. دونك هي الوغ ان ان في لانستون تي ان كتساوي 4.35 في 10 أس ناقص 6. بالنسبه للوحده هي المول، يعني هذه كيما كونتيتي دو ماتير. دونك هذه هي هذا هو الاجابه ديال السؤال رقم 2.1. الان غادي نمشيو للسؤال 2.2. اذا غادي نمشيو للسؤال رقم 2، السؤال الاخير، وهذا السؤال اللي هو اللي فيه شويه ديال الخدمه وخصكم تفهموا اول حاجه السؤال باش انكم تجاوبوا عليه. يعني هذا السؤال غادي نحددوا لو فوليوم في بي، داك الفوليوم اللي فقد داك المصاب. الو غنقراو بعدا هذا جوج. عندنا لي ريزولطا دو لاناليز دان فوليوم V2 égale 2 millilitres prélevé dans le sang de même individu à la date T1 dans la quantité de matière N2 égale 2,1 fois 10 à la puissance moins 9 مول du sodium. اذا نفهموا هذه الجمله هذه ان خدينا واحد الكميه في نفس الشخص، خدينا واحد الكميه ديال الدم اللي هي تقريبا 2 مليلتر، داروا لها واحد التحليله. التحليله خرجت بان كميه الماده ديال هذا الدم كتساوي 2.1 10 أس ناقص 9 مول. Supposons que le sodium 24 est réparti uniformément dans tout le volume sanguin. هنايا بالنسبه للدم كيتوزع في الجسم ديال الانسان بشكل منتظم. يعني هذا الصوديوم هذا الصوديوم كيتوزع بشكل منتظم. déduire le volume VP du sang perdu lors de cet accident, sachant que le volume du sang dans le corps humain égale à 5 litres. دونك هنايا غادي نحددو في بي علما ان هاد الجسم ديال الانسان الجسم الانسان اللي غيكون عادي تيكون تقريبا الحجم ديال الدم اللي تيكون في الجسم ديالو هو 5 لتر. يعني مطلوب خصنا نشوفوا كيفاش غادي نلقاو داك الفوليوم اللي فقد داك المصاب. الوغ هنايا اش غادي نديرو؟ كنلاحظوا نبداو من المعطيات. لاحظوا معايا بان المعطيات اشنو عطاو لينا. عطاو لينا واحد الفوليوم في 2 اللي هو تقريبا كيساوي 2. اش عطانا واحد كميه الماده اللي هي ان 2. مزيان. وبالنسبه للسؤال الاول اشنو حسبنا الكونتيتي دو ماتير ديالاش الكونتيتي دو ماتير ان 1 ديالاش ديال الكونتيتي دو ماتير كي ريست اللي بقات، يعني الكونتيتي دو ماتير اللي بقات في داك الدم اللي هي في لو فوليم ريست. اذا لاحظوا معايا نفس هادشي هذا كنهضروا على نفس الشخص، يعني نفس الدم. كتلاحظوا بان نفس الشخص خدينا واحد الكميه في 2 كتعطينا كميه الماده ان 2 وهنا ان 1 كتعطينا واحد الفوليوم اللي هو فوليوم ريست. حنا بغينا الفوليوم كي بيردو. دونك حنا بما ان الفوليوم كي بيردو هو اللي بغينا دونك اش غادي نديرو؟ دونك لو فوليوم بيردو اش غيساوي؟ يعني غيساوي نورمالمون هو الحجم الكلي اللي في جسم الانسان اللي هو 5، هو الكميه اللي 5 لتر، غنقصوا منه داك لو فوليوم كي ريست، عندك الفوليوم اللي بقى. ولكن حنايا خاصنا نحسبوا هاد لو فوليوم كي ريست، يعني خاصنا نحسبوا هاد لو فوليوم. ولكن المشكل هنايا ما عندناش الكونسونطراسيون باش غنقدروا نستعملوه. الوغ باش غنقدروا نخرجوا، لان القاعده اللي كتربط بين كونتيتي دو ماتيغ مع الفوليوم هي الكونسونطراسيون. الوغ ما عندناش القاعده، ولكن بما ان نفس الدم اذا هاد الكميه هذه وهذا يكون عندنا نفس الكونسونطراسيون. سيتادير الكونسونطراسيون اش كتساوي؟ هي كميه الماده ان 2 على لو فوليوم في 2 اللي هي
يا اما نستعملوا هذه او لا، راه هي كتساوي كميه الماده ان ا على لو فوليم كي غيست. دونك حنا لقينا دابا واحد العلاقه اللي نقدر نخرجوا منها هذا الفوليم، حيت هو اللي خاصنا باش نقدر نحسبوا. دونك بما ان عندهم نفس كونسونطراسيون، دونك غيكون عندنا هاد العلاقه هادي. الوغ كنقدر نخرجوا هنايا لو فوليم كي غيست. دونك لو فوليم كي غيست الا غنديو هذا هنايا وغنجيبو ان دو ونطلعو في دو، الوغ غيكون عندنا ان ان على ان دو فوا لو فوليم في دو. دونك هذه هي القاعده ديال لو فوليم كي غيست. الوغ غادي نمشيو نعوضوها هنا ونديرو التطبيق عادي. دونك لو فوليم في بي غيكون هو 5 ناقص ان ان على ان دو فوا لو فوليم في دو، ومن بعد غادي نديرو تساوي 5 ناقص بالنسبه ل ان ان راه ديجا عندكم في المعطيات اللي حسبناها في سؤال جوج واحد. غنديرو 4 هو 4.35 في 10 أس ناقص 10 أس ناقص 6 10 أس ناقص 6. وعندنا بالنسبة لإن دو راه عطاوها لنا هي 2.1 في 10 أس ناقص 9، وغنضربوها في الفوليم فيدو اللي هو 2، غنضربوه في 10 أس ناقص 3 باش أننا نحولوه ل3. الو غادي نديرو دابا كالكول. دونك غنديرو كالكول. إذا غادي نديرو 5 غادي نقصو منها 4.35 4.35 وغنضربوها في 10 أس ناقص 6، ثم غنضربوها في 2، ثم غنضربوها في 10 أس ناقص 3، وغنقسمو 2.1 نضربها في 10 أس ناقص 9 اللي هي كتساوي 0.857. يعني هي هذيك 0.857. الوغ لو فوليوم كيفيغلي هو 0.857 لتر. دونك هذا هو لو فوليوم في بي. دونك هذا هو التمرين رقم 8. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باش نصحوا التمرين الاخير في هذه السيري، هو اللي هو التمرين رقم 9. ان شاء الله نتمنوا تفهموا هذا الاكزرسيس هذا. واللي ما فهمش شي حاجه راه تلقاو الانستغرام هنايا لتحت، تدخلوا تصيفطوا لي رساله الا ما فهمتوا شي حاجه في هذا التمرين هذا. وبالنسبه بالنسبه للصغير غادي تلقاو روابط تحميل اسفل الفيديو. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله.